اللهم يا من أظهر الجميل وستر القبيح ولم يؤاخذ بالجرير ولم يهتك ستره ويا عظيم العفو ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفرة ويا باسط اليدين بالرحمة ويا سامع كل نجوى ويا منتهى كل شكوى ويا كريم الصفح ويا عظيم المن ويا مقيل العثرات ويا مبتدئا بالنعم قبل استحقاقها يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي أسألك أن لا تشوه خلقتي ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار فامنن علينا إله العرش خالقنا بصحبة القطب في الدنيا وأخرى لذاك توسلنا إليك بكل ما أتتك السماء محتلة بسعودها بارك مكة بارك مدينة بارك فاس بارك تيوان بارك شيخ الحاج مالك بارك شيخ الخليفة